يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا. ولو شاء وما جعلنا ولو شاء الله ما أشركوا ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلنا ولو شاء وما جعلناك عليهم حفيظا. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا. ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا.